السلام عليكم عشاق جلابه الحرة عند وديع البزيوي، دائما مع الاخ الليبي ديالنا اللي خدم عندنا الجلابه هديه للصديق ديالو. اللهم بارك. هذا الموديل شافو في واحد الصفحات بمدينة وزان وطلب الموديل كما هو بالضبط بدون زيادة ولا نقصان، وحتى حنا حطيناه ليه XYZ. شوفوا تبارك الله الخدمة، زيمي معايا على الخياطة هنا. السفيفه خدمنا ليه جوج الوان بهاد الزواقه كيما شافها في الموديل. الزواق خدمنا ليه بهاد جوج، بهاد الضرس فوق ضرس، اللهم بارك. السفيفه كذلك هكا، شوفوا اللهم بارك السفيفه لكم. الزواق هانا تبارك الله الخدمة، اللهم بارك. هادشي علاش حنا كنقول لكم اللي بغى يشوف شي موديل في شي page اخرى راه نخدمو بحالو، علاش لا. هانا تبارك الله، شوف الزواق خدمة تقونه تبارك الله. والعجيب انه في هاد الجلالب كاين الطول، هذه راه فيها متر وسبعين، اللهم بارك. شوفوا معايا، هذه راه فيها متر وسبعين طول. حنا راه اللي طويل طويل كيدير متر وخمسة وخمسين، متر وستة وخمسين، هذه راه فيها متر وسبعين، لانهم في ليبيا كيلبسوا الجلابه تحت الكعبة، ماشي بحالنا حنا كنلبسوها فوق الكعبة. يعني الانسان اللي عنده متر 96 متر خاصو يدير في الجلابه متر 70، متر 68. هذه فيها متر 70، والجلابه القهويه اللي شفتوه في الفيديو الاخر فيها متر و60. كنبغي نشكر الاخوة الليبيين على الثقة ديالهم فينا، والاخوة العربيين من الدول المختلفة الصراحة كيثقوا فينا. كاين اللي كيخدم عندنا من الجزائر، كاين اللي من السعوديه، كاين اللي من الامارات، كاين مجموعة ديال الاخوان. كنبغي نشكرهم على الثقة ديالهم ونحببهم في البلد ديالهم الثاني، بلدهم المغرب، بلد الصناعة التقليديه، بلد التاريخ. وكنبغيو نشكروهم انهم ديما كيثقوا في هذا الموروث الثقافي وكيدعموه. وحتى نتوما المغاربة الحرار بارطاجيو هذا الفيديو يوصل لمجموعة الناس باش تعطيو واحد الصورة زوينة على بلادكم. وتحياتي لكم، وعاش الملك محمد السادس، الله ينصرو ويطول لنا في عمره. تحياتي لكم.